البنات، عطيوني رايكم في هذا السطويك هذا شريته من الصناعة التقليدية باش نشجعوا الصناعة ديالنا. هذا طرز هانتوما كما كتشوفوا، وحيت غادي يجيني مع بزاف ديال اللوينات اللي عندي بحال هذا اللوين هذا. ها هو ثم هاد le vert. او هاد الفجلي. donc شوفوا نتوما شريو المسائل ديال الصناعة التقليدية باش تشجعوا الصناعة التقليدية ديالنا ديال المغرب. ها هو عنده السميطه ديالو، فيه جويبات للداخل وفيه هاد الديكور هذا. ها هو اللي كيمكن يبقى هكا، ويمكن تدير لهم هكايا عاوتاني كيجي من هذا اخر. يلا جوج مورا جوج، جوج مورا جوج، يلا هكايا كيجي عاوتاني من هذا مختلف.